تخيل انك تفتح كتاب وتشوف حروف وتشوف كلمات ورسومات غريبة، كل شيء فيه يبين مألوف، لكن مهما حاولت ما تقدر تقرأ ولا حرف. في سنة 1912 اكتشف رجل هذا الكتاب، كتاب موجود بين يدينا اليوم، ولكن وكأنه انكتب في بعد ثاني. علماء اللغة قسموا اللغات المنطوقة والمكتوبة إلى أنواع كثيرة، أهمها اللغات المنقرضة أو اللغات الميتة. والقسم هذا ينقسم إلى نوعين: لغات منقرضة ومفهومة ومتوفر عنها معلومات، مثل اللغة الهيروغليفية ومثل اللغة المصرية القديمة. لكن في نوع ثاني من اللغات إلى اليوم ما قدروا يفكون شفرتها، ومنها اللغة السندية اللي كانوا يستخدمونها في وادي السند. على الأقل عرفوا من كان يستخدمها وفي أي بقعة جغرافية، وقدروا العلماء يعرفون منها 300 كلمة، لأنها متقاربة من اللغة الآرية الهندية القديمة. في سنة 1969 تاجر كتب نادرة اسمه هانس كراوس، بعد ما يأس من محاولة فهم الكتاب اللي هو أصلاً اشتراه من فوينيتش، قرر يتبرع بالمخطوطة لمكتبة بينك للكتب النادرة في جامعة ييل. ولما استلموها الموظفين ما عرفوا يصنفون الكتاب وما عرفوا وين يحطونه، لأنها مكتبة متخصصة في المخطوطات القديمة. لكن هذا الكتاب كان شيء مختلف تماماً. وفي هالفترة كانوا يدرسون ويحللون المخطوطة، وأخيراً وصلوا لمعلومة مهمة بعد ما سووا التحليل الكربوني، وتبين إنها انكتبت ما بين سنة 1404 إلى 1438 ميلادية. واحد من الأشياء اللي لاحظوها إن المخطوطة ما فيها فهرس وفيها أوراق ضايعة، والعلماء استنتجوا إنها ممكن تكون مخطوطة لأعمال السحر والشعوذة. الفحص الكربوني المشع قال لنا إن هذا الكتاب انكتب من أكثر من 600 سنة، أكثر من 200 صفحة، مليانة رموز ونباتات مقطوعة وموصولة بطريقة مستحيلة، ما لها أي وجود على كوكب الأرض. نساء يسبحون في مسابح خضراء متصلة بأنابيب غريبة، وخرائط فلكية لنجوم ومجرات مو موجودة في زماننا. ومن ذاك اليوم إلى اليوم العلماء حاولوا يفهمون المحتوى، لأن يمكن يكون في شيء يفيد البشرية. أعظم مفككي الشفرات في الحرب العالمية الثانية، الناس اللي قدروا يكسرون شفرات دول وجيوش، حاولوا يقرؤون صفحة واحدة منه وكلهم فشلوا. لما عجز العقل البشري لجأنا لأقوى سلاح نملكه اليوم، اللي هو الذكاء الصناعي. غذينا الخوارزميات بكل صفحة وبكل رمز، والآلة اكتشفت شيء مرعب. الخوارزميات أثبتت أن هذه مو شخبطة عشوائية، هذه لغة لها قواعد، لها أنماط تتكرر، ولها هيكل صارم. الآلة أثبتت لنا أنها لغة حقيقية، لكنها معزولة تماماً عن أي شيء بشري. بعضهم قالوا أنهم قدروا يفكون كلمات وجمل، لكن السؤال هل قدرنا نقرأه؟ والسؤال الثاني هل اللي قرأناه كان صحيح؟ غرورنا البشري يخلينا نعتقد أن كل باب مغلق له مفتاح.
وإن كل رسالة في هذا الكون انكتبت عشان إحنا نقرأها، بس المخطوطة هذه كسرت هاي القاعدة. ماذا لو الكتاب ما كان يبحث عن قارئ؟ ماذا لو كانت هذه اللغة هي محاولة لتوثيق شيء ينشاف بس عقولنا مو مصممة تستوعبها؟ كل عالم لغويات وكل خبير شفرات حاول يفك هذا اللغز، انتهى به المطاف في دائرة الهوس. الكتاب هذا مو مجرد حبر على ورق، هذا الكتاب عبارة عن مرايا تعكس حدود ذكائنا البشري وتثبت لنا إن في زاوية مظلمة في هذا العالم المفروض ما نقرب منها. والسؤال الحين، هل راح نقدر نفك رمزه؟ والسؤال الثاني، هل إحنا أصلاً مفترض نفهمه؟ وهذا كان الخط الخفي. مو كل شيء ينكتب علشان ينفهم.